شلونك سيف؟ الحمد لله سيدي. احنا نقول الحمد لله على كل حال، بس انت هسه مو زين، لو زين ما كنا قاعدين هاي القعدة، صح لو غلط؟ اي صحيح سيدي. سيف انت شاب ومرتب وخريج جرافيك والكل يقول عنك عبقري، ليش ايش سويت بنفسك؟ اي والله صحيح. انا بالبداية كانت حياتي كلش تختلف. سيف خذ راحتك واحكي لي كل اللي بقلبك. اللي بقلبي؟ اللي بقلبي ضيم، على هذية، على حزن، على تعب. سيدي أنا كلش تعبان. أتمنى واحد بيكم يضربني طلقة هسه. أنا هنا حتى أساعدك وأوقف وياك. إذا تحس الموضوع يسبب لك إزعاج نوقف التصوير، وإذا الحكي يأذيك عادي نعوفه. سيدي أنا من قد الأذية قلت ما أحس. سيف أنت قصتك صارت على كل لسان ببغداد، وصارت ملهمة للكل. كنت دائما أسمع عن قصص الحب بالأفلام والمسلسلات، وما كنت أدري هسه الناس جاي تسمع قصتي.